دابا هاد الناس واحد النوعية من الجمهور، انا ما كنقولش الجمهور خريبكة كله، لان الفرقة من صوفات هاد العامين صوفات باللعابه ديالهم، بالقتاليه ديالهم، وبالجمهور اللي كان ايجابي كيمشي معنا الاسفي ومشينا للحسيمه وجاب معنا نقيطات ودابز معنا، وبالاحترافيه ديال الناس المكتب اللي خلاوك تخدم، وفروا لك الامكانيات المادية واللوجيستيكيه وكل شيء. الان كاين واحد المجموعة خاصة محسوبة على رؤوس الاصابع كتقتات من كره القدم، كتاخذ الفلوس من كره القدم، الناس مريقيه، ناس حياحه، كيجيو يضغطوا باش ياخذوا الفلوس. وهاد الناس عندهم ناس معينين كيدافعوا عليهم، وعندهم ناس لاعبين اجنبيين كيسبوهم ويعايروهم، الا ما عطيتهمش المرقه يبداو يسبوك بحال هكذا. القال الاول في هاد المجموعة معينة ديال المريقيه اللي كيكرفسوا الفرقة، كيسبوها في التدريب، كيسبوها في المباريات الرسمية، كيشحنوها برا. وشتي المثال اليوم واجهنا فريق الفتح، فريق منظم، فريق اللي عنده 3 سنوات مع المدرب السلامي، فريق اللي الامكانيات المادية واللوجستيكيه ديالو، الامكانيات البشرية ديال اللاعب تفوق بكثير اولمبيك خريبكة. عندهم استقرار على كاع الواجهة، في المسيرين، في المدربين، في المدرسة ديالهم، في الملعب ديالهم، في اللاعبين ديالهم. واليوم كانوا في ازمة، كانوا واحلين مع الفرقة ديال اولمبيك خريبكة. اولمبيك خريبكة اللي عاد جاو فيها 4 اللعابه، اللي عاد عندها 3 الاسابيع كتكمل، اللي عاد عندها عناصر شابه داخله اخرى كتنتظر الوقت ديالها. خلقنا لهم مجموعة من المشاكل، والنتيجة هي النهاية شتي خروج ديال التعادل 1-1، وضعنا مجموعة من الفرص، الفريق كيخدم كيشغل. هاد الناس معينين من الجمهور ما خلوناش نخدموا. الان سدينا الملعب، خدمنا في اجواء جيدة، الان كيدفعوا بكل مسيره وبكل الثقة ديالهم باش يرجعوا للملعب. الان كيناديو بارجاع بودلال، علما بان بودلال 3 سنوات هو بعيد عن الممارسة، وما يمكنش يجي يبدا في القسم الاول ويتخطى مكان في القسم الاول، يمشي يبدا في شي قوت اخر ويطلع الجاهزيه ديالو والتنافسيه ديالو ويبين انه اهل ويرجع للفرقة. يمشي يقلب في المدرسة، يدير التكوين ديالو كمدرب ديال الحراس ويخدم الفرقة، ما تنكريش. والا رجعنا بودلال خصنا نرجعوا بقلال، خصنا نرجعوا مرصادي، نرجعوا كاع اللاعبين اللي باغيين مازال يلعبوا. ما يمكنش خصك اللاعب الجاهد الوالد في القسم الاول. المشكل باختصار هو ان هذه الفئة من الجمهور تؤثر على المسائل، تطالب برحيل المدرب، تطالب برحيل المنخرطين، تطالب برحيل الرؤساء، ما عجبهم حتى مدرب وما عجبهم حتى رئيس وما عجبهم حتى واحد. الغاية واضحة، هي ان عمرو الجنوب ديالهم. اللهم ان هذا منكر.